صباحو، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا الكل البارحة يسألني انه ليش ما منزله سنابات، ليش ما منزله سنابات. انا مو انه انا ما انزل سنابات، لا، بس انه عندي تليفون مخلي بيه السناب والانستغرام، وهذا التليفون ناسته بالبيت ورحت للدوام وعفته بالبيت، فلذلك انه ما صورت شي البارحة. صباح الخير فانيتا السباقة بزرع الابتسامة. انت سباقة؟ انا صباغة، اصبغ اواعي كنادر. هي صباغة مو سباقة. مش معقول. صباحو، شنو اليوم كلكم شوفي مع الابيض عندي اليوم كلهم ابيض، ما اعرف شكو او شو هو. اي واحد يا حرام يا حرام. هاي بنتا، هاي الابيض مأثر عليكم اليوم؟ مش عارفه، مأثر على انجي اكثر. انجي عندك مع الابيض؟